إذا متابعي قناة باك غابيد، مرحبا بكم من جديد في حلقة جديدة ومع موضوع جديد. إذا اليوم عندنا مادة اللغة الفرنسية بارتي لونغ لي روجيستر ليتيرير أو لي توناليتي. بالنسبة لهذا الدرس هذا كونوا على يقين أنكم غتلقاو في الامتحان الجوي ضروري تلقاو شي تمرين كيهضر على هذا الدرس هذا. هذه كونوا متيقنين منها. تيعطيك واحد البارتي أو واحد الفراس تيقول لك جبد لي اشنو روجيستر مستعملين فيها ولا اشنو روجيستر تيبان لك فيها. فهمنا؟ تيقول لك جوستيفي تا ريبونس، يعني جوستيفيكاسيون ضروري حتى تكون عارفها. بالنسبه لهذا الدرس غادي نخدمو 8 ديال لي روجيستر كاملين بساط وساهلين، مجرد ما تركز معايا باش نتفاهموا على واحد القضيه. الدرس هذا كامل كيعتمد على الفهم ثم شويه الحفظ شويه. المهم النسبه الكبيره كاينه عند الفهم. ما فهمتيش راه ما غادير والو. حاول تركز معايا، نعطيك دي زيكزامبل باش تضبط مزيان شاك روجيستر. المهم ركز معايا وما يكون على الخير ان شاء الله. اذا بالنسبه لهذه الفيديو غادي نلقاو فيها المحاور كامله هما اللي نخدموا اليوم ان شاء الله. ثم ندوزو مباشره كيسكو فو دير ان روجيستر. بالنسبه لو روجيستر، لو طون، لا توناليتي، هادو كاملين ثلاثه نفس المعنى اللي عندهم. اذا لو روجيستر هي لا مانيير دو دير اي دو سيكسبريم، يعني واحد الطريقه ديال القول والتعبير بكل بساطه. فهمنا؟ ندوزو لو بروميير روجيستر. اذا عندنا registre tragique. Il consiste à montrer les personnages qui sont voués au malheur par le destin. Il consiste à montrer les personnages qui sont voués، يعني كيحكي على دوك الشخصيات اللي تتعرض au malheur اللي هو الحزن par le destin. le destin هو القدر، يعني كيحكي لنا على دوك الشخصيات اللي كيتعرضوا للحزن بسبب القدر. هذا هو لو روجيستر تراجيك. نعطيكم واحد ليكزامبل. إذا عندنا هنا ليكزامبل من بوط أميرفي. إذا قال لك هنا لي بارول دو رحمة لور دو لا ديسباريسيون دو صافي. هذا ان اكزامبل، يعني رحمة جات ليها بنتها ولكن هي ما بغاتش تجلى، يعني القدر هو اللي كسب على ديك البنت باش تجلى. فهمنا؟ يعني كما أنا في لا ديفينيسيون عندنا il consiste à montrer les personnages qui sont voués au malheur par le destin. يعني هذا الشيء هذا لو malheur هذا جا par le destin. فهمنا؟ هذا كوم اكزومبل. بالنسبه للتمرين اللي جاب غادي يجيكم التمرين باش يسولكم، غادي نعطيكم مثلا الفرازه ديال لي بارول دو رحمه لور دو لا ديسباريسيون دو صافي. اش تقول انت؟ تقول لي روجيستر تراجيك باسكو il consiste à montrer les personnages qui sont voués au malheur par le destin, tout simplement. راح نجاوبنا في النقطه ديالنا. ندوزو لو دوزيام روجيستر. لان عندنا روجيستر ليريك. نشوفوا لا ديفينيسيون ديالو. on trouve l'amour et la nostalgie. Bien, on trouve l'amour et la nostalgie. هذا هو لو روجيستر ليريك، يعني كنلقاو فيه الحب والحنين والذكريات الى اخره. هذا هو لو روجيستر ليريك. بسيط ساهل تري سامبل. يعني عطيت لك انا هنا واحد نقدروا نسميوها لا ديفينيسيون خفيفه ظريفه. بحال دابا تعسول لك عطاك هذا ليكزامبل هذا. سيدي محمد كي ديكري سي سونتيمون كوند il ouvre sa boîte à merveille. اش تقول انت؟ سي ان روجيستر ليريك parce que on trouve la nostalgie. فهمنا؟ راح نجبدو النقطة ديالنا. إذا عندنا لو روجيستر باتيتيك. بالنسبة لهاد لو روجيستر هذا إمتى كنعرفو بلي عندنا؟ فاش كنشوفو الكاتب كنحسو بلي الكاتب بغا يكسب الشفقة ديالنا، يعني داك الكاتب تيحاول يكسب الشفقة ديالنا، اوتوماتيكمون كنعرفو بلي هذا سي ان روجيستر باتيتيك. نشوفو التعريف ديالو. لو روجيستر consiste à toucher les sentiments du lecteur tout en lui exposant les souffrances et les malheurs d'un personnage pour attirer la pitié du lecteur. La pitié هي الشفقة. نشوفوا واحد ليكزامبل. إذا هنا عندنا واحد ليكزامبل من لو ديرني جور دان كوندامني. بحال كما كتشوف معايا هاد ليكزامبل هذا، داك الكاتب كيحاول يكسب الشفقة ديالنا من خلال هاد ليكزامبل هذا. إذا عندنا لو روجيستر ساتيريك. بالنسبة لهاد لو روجيستر هذا نقرا لكم لا ديفينيسيون. critique les défauts d'un individu en se moquant، يعني من خلاله يقوم الكاتب بانتقاد دوك السلوكيات الخاطئة للأفراد وللمجتمع. يعني أي فقرة تحطات لنا كنلاحظوا فيها داك الانتقاد ديال السلوكات الخاطئة كنعرفوها بلي داخله في روجيستر ساتيريك تو سامبلومون. عطيت لكم التعريف فيها واحد التعريف بسيط ولخصتو لكم مزيان. هذا حتى تقدروا تخدموا به في لا جوستيفيكاسيون. مثلا قال لك عطي لي اشنو روجيستر، كتقول لي مثلا روجيستر ساتيريك، ثم كتقول لي باسكو il critique les défauts d'un individu en se moquant. فهمنا؟ يعني هذه غادي تفهم اش كيعني هذا لو روجيستر هذا، وفي نفس الوقت تخدمها في لي زيكزيرسيس ديالك وفي لي ريبونس ديالك في الجوستيفيكاسيون.
اذا عندنا لو ريجستر كوميك. بالنسبه لهذا لو ريجستر كوميك هذا هو تري سامبل، هو لا يسهل فيهم كاملين. يعني كيحط لك داك كاتب واحد الفقره ولا واحد العباره، يعني انت كتقرا كتشدك الضحكه. هذه هي هذا هو لو ريجستر كوميك. il déclenche le rire chez le lecteur. يعني عارف مجرد ما كتقرا ديك الفقره كتدفع بك للضحك، فهمنا؟ هذا هو لو ريجستر كوميك على ما اظن راه مفهوم. يعني هو كله بحال قلت لك كيحط لك واحد الغايه منه هو تقرا ديك العباره او ديك الجمله او ديك الفقره اللي كيحط لك الكاتب وتضحك. هذا هو لو ريجستر كوميك تري سامبل. ثم عندنا لو ريجستر ايرونيك. هو بحال داك الاول كوميك، هو فيه السخريه. il consiste à faire rire le lecteur tout en se moquant de quelqu'un ou quelque chose. يعني داك الكاتب كيضحكنا عن طريق السخريه من شخص معين او شيء ما. هذا هو لو ريجستر ايرونيك، يعني الاستهزاء او السخريه. كيستهزئ واحد الشخص معين باش يضحكنا حنا، او كيستهزئ كذلك بواحد اما شخص اما شيء معين كيكون شوز او بيان كيلكان. بحال هنا عندنا واحد ليكزومبل. لالا زبيده ton fils est gallois il se prend déjà pour un roi. يعني كتستهزئ بالابن ديال لالا زبيده. هذا كوم اكزومبل من لا بواط ميرفي. ثم عندنا لو ريجستر فونتاستيك. هذا لو ريجستر فونتاستيك هذا كيتميز بمجموعه من الاحداث تكون دائما كيفاش نقول لكم بحال قلتي خارقه للعاده، شي حاجه خياليه اكثر من القياس. راكونت دي زيفي ريال اي سورناتوريل. هذا فيه الخيال والاحداث الخارقه للعاده، يعني غير منطقيه. فهمنا؟ حتى هو تري سامبل. ثم اخر ريجستر اللي هو لو ريجستر ميرفيو. قراو لا ديفينيسيون. se caractérise par un mélange entre la réalité et les réels. يعني واحد المزيج يخلط لنا بين الواقع وكيخلط لنا بين الواقع والخيال. لا رياليتي ولي ريال. هذا هو لو ريجستر ميرفيو. اذا كملنا توس لي ريجستر اللي عندنا. كنوصلوا لنهايه الفيديو. اذا خدمنا اليوم 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال لي ريجستر. الاغلبيه ديال لي ريجستر غتلقاهم في الامتحان الجهوي وعندهم علاقه مع لي رومون ديالنا، لا من لا بواط ميرفي لا اونتيغون لا دو دير ميجور. كلهم عندهم واحد العلاقه ومرتبطين بيناتهم. كنتمنى تكونوا فهمتوا. حاولت نلخص الفيديو لاكبر درجه ممكنه باش تفهموا مزيان. حتى من الناحيه ديال الديفينيسيون راكم شفتوا كيفاش درت ليهم، صغرتهم مزيان باش تخدموهم في الجوستيفيكاسيون وتفهموا شاك ريجستر. وفي نفس الوقت ما تعذبوش في الحفظ ديالهم، حيت هذا الدرس كيعتمد على الفهم. بحال مثلا فهمتي داك لو ريجستر كوميك خاصها تكون فاهمو، وغادي تكون ديك الساعه انت واحد العباره في الجوستيفيكاسيون بالاسلوب ديالك الخاص. ما عندكش مع الفرنسي النيفو ضعيف، ما فيها باس تحفظ ديك لا ديفينيسيون اللي حطيت لك بحال il déclenche le rire chez le lecteur. مزيان ديرها في الجوستيفيكاسيون. كانت عندك الفرنسي مزيان راه يكفي تفهم، ديك الساعه راه غادي تخدم حتى بالاسلوب ديالك. شاك ريبونس راه دير الجوستيفيكاسيون ديالها من راسك. اذا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى انكم تفهموا. ما تنساوش اذا استفدتوا من الفيديو شاركوا مع الاصدقاء ديالكم. ما حدنا درنا هذا المجهود هذا باش تفهموا الدرس. حاولوا ننشروا مع اكبر عدد ممكن ديال الناس باش تعم الفائده. هذا هو المهم من هذه الفيديوهات هذو. كنتمنى لكم يا ربي النجاح والتوفيق، مسيره موفقه للجميع، والسلام عليكم.